عتم عتم عندي عتم. ليه؟ ليك على هالخيمة دور على شحاطات، على اكياس نايلون، على هيك، دور على هيك. ليه؟ والله من اول ما كنا هيك، والله العظيم ما كنا هيك. معي باكل، ما معي ما بناكل. هلا اذا دق بابك الزلمه، دق بابك اجو بتلبك، ما معي لاعطي. من بيع ولد، بيع ولد بوفي، بيع ولد لحتى اوفي الدين. حدا بيشتري ابني، حدا بيشتري لابني لحتى بيعه وفي الدين يا ليلى. لا غاز فيه ولا بابور فيه. قمت جيت شغلت هون النور، ليك شغلت، حطيت اكياس نايلو، ليك شغلتها لحتى سويت كاسة شاي، مغطيها عشان ما يجي عليها مطر. لا تستغربوا شيء، في عالم ما معها. اي والله، والله في عالم ما معها حق ربطته، والله العظيم في عالم ما معها حق ربطته. يعني اللي بالسجن اريح من اللي عندنا نحن هلا. اللي بالسجن يمكن محكوم ب10 سنين بيمضوا، بس نحن مصيرنا مجهول. اكثر من هيك ذل، اكثر من هيك قهر، شو يعني؟ انما الاسلام اخوي، بس اسلام اخوي بالكلام. والله تركنا بيوتنا ورزقنا وشيتنا كلها هذا البيت، وين ما بدنا نقعد؟ هذا مسكننا هون. بصير لي باكل، ما بصير لي ما باكل. إذا صار لك أكلتي، وإذا ما صار لك ما أكلتي. ما عندي شيء والله يا خيي، مالي غير الله والله. كيف البرد بالليل؟ طاعون والله برد. من يوم جيت على المخيم ما حد يصور ولا هالسنة. منين؟